ما بتردش عليا ليه؟ سيبني يا اخي. حاجه تجنن. الو عادل؟ ايوه عادل، انا بتكلم لانك بقالك يومين دلوقتي ومحدش شافك. عادل انا قلت لك مش لازم نشوف بعض. انا ما اقدرش، لازم اشوف النهارده دلوقتي. ارجوك يا عادل اعتبر انك ما عرفتنيش. اعتبر ازاي اعتبر كده وانا شفتك وبقيت دلوقتي ما اقدرش استغنى عني؟ ازاي عاوزاني على طول كده انسى التغيير اللي عملتيه في حياتي؟ ده اللي لازم يحصل. اعمل ايه؟ ارجوك يا عادل ارجوك كده. طيب خلاص، كل شيء هيرجع زي ما كان. انا متاسف، هريحك، هتبقي مبسوطه لاني هخرج من حياتك خالص. من فضلك ما تعرفش عادل فهمي؟ متأسف ما اعرفوش. لو سمحت. ايوه. ما تعرفش عادل فهمي؟ ايوه، هو بس ما جاش النهارده. متأكد؟ ايوه. طب ميرسي. العفو.